تودنا، راه الاذان في الجزائر والاذان في المغرب. واشهد ان لا اله الا الله. اللي تقولوا oui من الجزائر ماشي خواتاتي، oui المغرب ماشي خواتاتي، الله يبهدلكم. الله اكبر. وتما كاين الله اكبر، اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمد رسول الله. مسلمين وحنايا مسلمين. اش راكم تدابزوا؟ علاش؟ شوفوا هي الامريكان، شوفوا هي فرنسا، نتوما هي رواحوا سبوا طعام جزائري طعام مغربي. واش ربي غاجي يقول لكم لا انت مغربي ما تخش الجنة ولا انت جزائري ما تخش الجنه؟ نتوما كاين شي ناس الله يستر وصافي. راه حنايا مسلمين، خاصنا نوليو كيما بكري. هادشي تاع السياسة راه شنو بغيتو تقتلوا بيناتكم؟ تكون جزائري ولا مغربي بغيتو تقتلوا بيناتكم، فين غادي توصلوا كاع؟ ربي غادي يقول لك لا انت جزائري لا ما تخش الجنة ولا انت مغربي ما تخش الجنه. ديروا الخير في اعمالكم، كل نفس ذائقة الموت. هذيك هي، ماشي زعما انت جزائري ما تموتش ولا هذا مغربي ما تموتش. راه حنا عارفين الله واحد. ربي يهدينا ولا ربي. انا نبغيكم خواتاتي الجزائريين، والله الا نحمق عليكم. ربي يحفظ.